مدير مكتب عين التينة أحمد البعلبكي، خلي عينك على الجديد، بدي أطلع جرسك على الجديد لإلك ولأبو خشبة. يلا اخدي موعد فيكم والله لجرس دينكم. وعلي اسماعيل الثالث كمان، والرابع على خرايس الحاج اللي انا انتخبته، بعت له صوت بيعجب خاطره. مش انتوا بتحبوه لحسن بق، بدكم تتجرسوا معه لانه انتوا مثله. انتبهتوا؟ مش انا اللي بدي اطلع على الجديد، بدي اطلع خيي. لمجرد ما قعدوا على الجديد الدنيا كلها بدها تقيم عليكن ثورة. واسألوا عن خيي، اسألوا عنه الزعيم اللي له جمعتين بيفتح البراد، البراد يكون فيه لحم ودجاج. عرفتوا كيف؟ بيأشر على اللحم وعلى الدجاج، ما بيحكي طعمه. هلا شو بيفتح البراد فيه بيض وبطاطا، وانتوا تاكلوا لحمه وهو ياكل بيض وبطاطا. خلي حسن دبق ينفعكم، لانه انتوا عم تحضروا الفيديوهات في كنش واحد قال له لا يا حسن دبق حشحش. نسيت اقول لك ابو خشبه، اذا انا نزلت عن الجديد وفكرتوا يعني تحبسوني مثل عادتكن، يعني مثل عادة معلمكن حسن دبق، في الست بشرى الخلال بدها تترافع عني على قولها الواحد من الدولة. قال لي ولي فدويت انت، قال لي ولي فدويت انت ليش عم بتسبي لفتونه؟ قال لي شو دخل فتونه؟ ما روحي شوفي مين اللي بعت فتونه. مزبوط، حقها صح، شو خصه؟ حق شو بده فيه؟ يقولوا عندي ضربة لازم فتونه. هيدا انتوا اللي بتحطوا رح تعطي. بده يعمل مشروع حسن دبق ومطعم الجويج. وين؟ الله يجرسكم. اخذت فيكم موعد، تتفاجئوش بكره.